alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonsoir une autre fois. Alors, le jour d'aujourd'hui, c'est un jour de créativité, de motivation, d'enthousiasme, d'accord. الإنسان تحس براسو نشيط، تحس براسو يقدم أمور مفيدة، فلذلك يعني لا أنا ولا نتوما ولا الجميع اللي تيشاهد القناة mon prof à distance يعني محظوظ جدا. إذا على بركة الله وما توفيقي إلا بالله. Alors l'idée جديدة، c'est une idée très simple اللي غادي نحاولوا فيها إن شاء الله نبتكروا ونخدموا سكون أبيل مون إيماجيي. Alors مون إيماجيي هو واحد يعني تقدر يكون ألبوم، تقدر يكون يعني ليفر، تقدر ياك، ولكن حنا إن شاء الله غادي نشدو هذيك ليدي ونخضعوها نديروها في إطار ديال ان بروجي دو كلاس، ونخدموا فيها لو ريسيكلاج، ونخدموا فيها الوليدات اللي غادي يتشاركوا مع الاستاذ ديالهم، او لا الوليدات اللي غادي يتشاركوا مع الاب ديالهم او لا الاخ ديالهم باش يصنعوا هاد ليماجي هذا. اش كنحتاجوا اون بواط بحال هادي، بواط ديال الشوسور، فوالا علبه ديال الصباط، اولا جوج العلب ديال اتاي، ونقطعوهم باش يولي عندي الحجم شويه صغير باش نقدر يعني نستعملها. ونقدروا نستعملوا بواط ديال الحليب اولا بواط ديال الحلوى اولا بواط ديال الملفاي اتسيتيرا. الاساس هو غادي ناخذوا هذيك لابواط ها هي وغادي نغلفوها بابي كادو، فوالا تولي عندنا بحال هادي، وتولي عندنا ثاني بحال هادي. غادي نقدروا عندنا جوج دو بواط. كيس كو جو في فير اوجوردي، الفكره ديال اليوم هو جو في travailler ou la créer ce qu'on appelle mon imagier des métiers. إذن encore une fois, je vais enrichir le vocabulaire des enfants, des apprenants, ou الكتاب ديال mon enfant، وغادي نستعمل البطاقات دائما ألوان مختلفة، اوكي نعم هما، وغادي نمشي يا إما ناخذ كتب قدام ونقطع يعني كاع الصور اللي فيهم شخص مع الحرفه ديالو، طبيب، مهندس اتسيتيرا، او لا الى ما فياش ما يديرش هذيك يعني ما بغيش الامر ياخذ لي وقت طويل، فغادي نقدر ندخل للانترنت وندير لي ميتيي وندير شي كذا، وغادي يعطيني واحد لابلونش كبيره فيها سميتو، ونبقى نصغر ندير دي مينياتور صغيورين كومسا ونوصل للتصاورات بحال هادو، فوالا كومسا نقطعوهم، فوالا. والاستاذ في القسم ديالو ممكن بالمساعده مع الوليدات يتفقوا على ان بروجي اللي هو يصنعوا ان ايماجي، داكور، كل واحد يصنع ليماجي ديالو، غادي يجيب بواطه وغادي يجيب ان اونسومبل ديال التصاورات اللي فيهم الحرف ياك. غادي ناخذوا البطاقه بحال هادي وغادي نلصقوا عليها الحرفه بحال هكا في الوسط، فوالا. غادي ناخذوا السكوتش، من احسن السكوتش، بوركوا؟ لانها مع المده ما تتقلعش، ماشي بحال يجي مع المده كتقدر تتقلع، وسيرتو بكثره الاستعمال ديال الوليدات الصغار. بهاد الطريقه هادي نعاود نقاد من الجانب الاخر كومسا. الوغ بيان سور جو كوب، اوكي، جوست بور واحد لا فينيسيون تكون زوينه، تتبان هكا زوينه، ولكن ما فيها باس. جو برون لا ريغل، ثاني الماركور ولا كولور اللي تتماشى مع يعني لاكارت باش تكون اون تري غروند ميز ولا اون تري بون ميز اون فالور زوينه، تكون اتيرونت، لان كيما قلنا قبيله لو ترافاي دوا تيتر ان ترافاي كي اتير لونفون. تندير هاد البطاقه، نعاود تاني نقاد بطاقه اخرى، نعاود نقاد بطاقه اخرى كومسا، داكور، فوالا.
هما عندي بحال هادو وغادي ندير ان غران نومبر بوسيبل ديال لي ميتيي باش غادي نحاول نستفهم دو سيت فاسون. اوكي ومن طبيعة الحال إلا كانوا عندي كتاب غادي ندير لوطخ كوتي كوم سا وغادي نجي هنا وغادي نستعمل تاني دي بابيي الكولور داكور نقطعهم عبر هاد الجهة هادي كوم سا. اوكي كوم سا نقطع غتعطيني هادي غادي نحاول نديرها من لي دو كوتي كوم سا. اوكي فوالا نقطع توجور سكوتش كوم سا نحاول يكون مون طرافاي بيان فيني داكور لأنه لو طرافاي سي بيان فيني ça donne goût à voir et donne goût aussi à imiter. الإنسان يقلده. اوكي فوالا صا نعاود تاني نقطع سكوتش oui. Voilà, je découpe. باش يكون الأمر جميل جدا. باش ما يتقطعش. اوكي نحاول تاني من الأسفل ندير المنطقة. هو كلشي هادشي ساهل جدا يتطلب فقط الصبر والمشاركة. Ça sera un très très beau travail d'équipe si le professeur غادي يخدم هادشي مع وليداتو dans un petit projet de classe. Or les projets اللي عنده مع علاقة اللي عنده في القسم وعندهم علاقة مع l'unité à étudier ولا لا séquence غادي نعاود تاني نقطع طريفات زنقين بحال هكا ونلصقهم إلى الجانب الآخر كوم سا. اوكي شوية ديال الصبر غادي j'aurai fini mon travail, je finirai mon travail convenablement. ok هادي يبقى لا ميم شوز غادي نديرها تاني هنا حتى هي فوالا. فوالا comme c'est de cette façon. Je finirai mon travail. وتتولي عندي une boîte زوينة من الطرفين بجوج. اوكي من هنا ومن هنا. الآن ندوز المرحلة ديال لا فينيسيون. اوكي وغادي
نمشي ونوضع مي كارت كوم سا افيك لي ميتيي. باش يولي عندي الامر جميل جدا غادي نجي هنا ونكتب مون ايماجيي. اوكي فوالا مون ايماجيي دي ميتيي. إذا نكون بهذا الشكل هذا بهذه الطريقة صنعت. إلا كنت أب بالمساعدة ديال الابن ديالي ولا كنت أستاذ بالمساعدة ديال مي زابخونون مون ايماجيي. داكوغ دي اوكي. وهنا غادي ندير ميتيي. فوالا اوكي. حاول تاني نزوق شوية كومسا كوم توجور. اوكي فوالا. وغادي نحط في النهاية على ان ترافاي زوين رائع في الاستعمال، بسيط في الاستعمال وشيق. و كوم دابيتود كوم تو بروجي دو كلاس، الطفل ملي تيساهم في الانجاز ديال واحد الوسيله ولا ان بروجي فتيصعب عليه وتيولي يستحيل انه غادي يخسر هذيك المساله، سيرتو الا كانت بهذا الشكل هذا ديال البطاقات وهي على شكل لعبه ومن الصنع ديال اليديه وديال الايد ديال الاستاذ. اذا دو سيت فاسون تنكون صنعت وسيله تربويه بسيطه فيها الغوسيكلاج، فيها فكره زوينه، فيها يعني عمل يدوي، فيها ترافاي كوليكتيف، فيها لا كومونيكاسيون مع الوليدات. ومن طبيعه الحال grâce à ce petit truc je peux enrichir mon vocabulaire. c'est-à-dire انا تنهضر بسميت الابن بسميت المتعلم وسميت الابن. اذا الوليد ان شاء الله غيكون هنا قادر على انه تيشوف الصوره وتيبدا تيتعلم جورناليست وتيعاود يتعلم هذه ويتعلم اتسيتيرا اتسيتيرا. وبهكذا يعني ملي تيتعرف على لي ميتي بالفرنسيه فتيولي عنده ان بوتي فوكابولير زوين يقدر يستعملو في ليكسبرسيون اورال ويقدر يستعملو في لا برودكسيون اكريت على حساب النيفو اللي عنده في البريمير. وهذه المساله هذه ممكن تبدا مع الوليدات ديال البروميير اني بريمير خلاص في يعني في المرحله الاخيره، يعني الشهر الاخير شهر 5 شهر 6 نهايه الموسم الدراسي ملي تيكون بدا تيولف اللغه الفرنسيه، خصيتو ان الماده الفرنسيه ولات تبع عندهم من التحضير من المستوى الاول. اما الا مشينا للمستوى الثاني والثالث والرابع فهذه غتكون طريقه زوينه باش يتعرفوا على لي ميتي بالفرنسيه. ومن بعد ان شاء الله في واحد الحلقه مقبله غادي نشوفوا كيفاش هذه المساله ديال لي ميتي نطوروها دي دوفينيت داكور وغادي نخدموا بها مع الوليدات ابارتيغ من المستوى الثاني. متفقين؟ المستوى الثاني يعني من الدوره الثانيه نقدروا نخدموا مع هاد الوليدات المستوى الثاني الثالث الرابع الخامس. يعني باغ اكزومبل mon nom commence par P, je prends des photos et je participe à des expositions. Qui suis-je? Donc je suis un photographe. اذا بهذا الشكل هذا نقدروا نديروا هذه المساله هذه على اساس ان هذيك البطاقه غادي نكتبوا فيها لا ديفينيت، ناخذوا بطاقه نكتبوا فيها لا ديفينيت والجواب غيكون بطاقه اخرى. يعني هادو بطاقات فيهم لا ديفينيت وهادو بطاقات فيهم لي ميتي. ولكن نكتفيو الان كبدايه بنصوبوا سكون ابل ان ايماجيي دي ميتي. اذا نتمنى ان الفكره تكون رقت للجميع كل من يشاهدها، ونتمنى انه اللي تيشاهدها يستطيع ينفذها مع وليداته ولا مع التلاميذ ديالو. والى اللقاء في يعني نوتخ سيونس ولا نوتخ ايبيزود في اطار سلسله لي زاتيليي ا ديستونس.